حلويات عبد المغيث جابت لكم الوصفه السحريه اللي غادي تهنيكم نتوما ووليداتكم من الكحه، الرشح، السعال، ضيق التنفس، وحتى بالنسبه للناس اللي عندهم مشكل ديال البرد والبروده سواء في الصدر او لا الروماتيزم. هاد الوصفه كتحمي بشكل كبير من الامراض، مقويه للمناعه، والاكثر من هذا كتخلصكم حتى من مشكل ديال التبول لا ارادي اعزكم الله في حاله الا كانوا كما تنقولوا تتعانيوا من مشكل ديال الحريقه او لا كذلك مشكل ديال البرد في الكلاوي. وصفه اللي مهمه وضروريه انا عندي شخصيا خلال هذه الفتره ديال البرد هو لونتيبيوتيك الطبيعي 100% اللي كنعطيه للوليدات ديالي، والحمد لله والشكر لله بعد معاناه كبيره مع مشكل البرد والحساسيه والربو وحكا خص الرابوز وحكا خص هادي، الحمد لله قدرت انني نتخلص من المعاناه في البرد بفضل هاد الوصفه. وصفه قديمه ووصفات عبد المغيث، ماشي اي هضره وكلام، انما وصفات ناس زمان وبزاف الناس مجربينها وعطاتهم نتيجه. يلا نبدا على بركه الله وكنتمنى لكم فرجه ممتعه. اول مكون اللي غادي نحتاجو هنا هو الماء اللي كناخذوه كيكون طيب غليان، كنوضعوه في واحد كاسخول وضيفي عليه نصف كاس من السكر سنيده او السكر الخشن. يلا مغيث قطعتي هذاك الشيء خويا بنت ماكين. اعتذر دائما دراري كيكون معاهم التبرزيط وكيكون معاهم الازاج، خاصه في فتره العطله الصيفيه او كذلك العطله الشتويه او كذلك حتى بالنسبه للويكاند. غادي نخلط هاد المكونات كامله وغادي نضيف مكون اخر اللي انا شخصيا كنصحكم به انه كيتعتبر ملك الاعشاب وكيتعتبر انتيبيوتيك طبيعي مهم للجهاز الهضمي، وكذلك مهم حتى بالنسبه للناس اللي تيكونوا كيعانيو من مشاكل في عسر الهضم والمشاكل التنفسيه، ونافع بشكل كبير بالنسبه للناس اللي عندهم مشكل ديال الشعب الهوائيه مخنوقه اللي هو الزعتر البلدي. نقوم بخلط هاد المكونات جيدا، وبعد ذلك غادي ناخذ فص من الثوم الاحمر كيف ما شفتوا معايا اللي يكون كبير، نقوم بعمليه التحريك. في هذه الاثناء غادي نخلط هاد المكونات جيدا. بالنسبه للكبار ديروا 2 ديال الفصوص حتى 4 يكونوا كبارين الا كان شاد فيكم البرد بزاف. وبالنسبه لهاد الوصفه راه نافعه حتى الناس اللي تعانيو من مشكل ديال تاخر الحمل. فوالا كيف شفتوا معايا نخلط مزيان تندمج وتنسجم هاد المكونات. وغادي نضيف الزيت البلديه اللي اكيد كترطب ليا الحلق بشكل كبير، نصف كاس منها تتكون كافيه في هذه الوصفه، ودائما مع التحريك المستمر باش ما تحرقش لينا المكونات. ومن بعد غادي ندوزو للمرحله المواليه. من بعد ما ديري فوق البوطه وتخليه حتى يغلى تماما، غادي ناخذ هذا الخليط كيف شفتوا معايا. من بعد ما كنحس به انه تصفى هذاك الماء وتعلك، وبقى ليا غير الاعشاب فقط. نديرهم هنا كيف كتشوفوا معايا. غادي نضيف على هاد المكونات مكون جد مهم مقوي للجسم للذكاء والذاكره، وكذلك غني بالفيتامينات، مهم للمخ اللي هو الجوز اللي كناخذوه وكنوضعوه مع هاد الخليط اللي اكيد باش كيهرس ليا هذاك المذاق اللي تيكون عندنا في هاد الوصفه. غادي نضيف كذلك اللوز اللي تيكون محمر ومحمص. فوالا
ونقوم بعملية الطحن رغم أنها تتكون شوية صعيبة في البداية ديالها. فوالا. من بعد ما كيتطحن هاد الخليط جيدا، غادي ناخدو وغادي نضيف عليه المكون اللي غادي يعطينا الحلاوة في هاد الوصفة. ولكن قبل من هادشي كامل كنكون ناخد الدرسين او ما يسمى بالقرفة اللي تتكون عواد. الا قدرتوا انكم تطحنوها قبل يكون احسن وافضل لينا وليكم. فوالا. الناس اللي عندهم الروماتيزم الام الظهر وعندهم كذلك الهشاشة ديال العظام كنصحوكم بشكل كبير باستعمال التيفاء او حب رشاد المسخن الطبيعي للجسم ديالكم. فوالا. ونقوم بعمليات طحن ديال هاد المكونات. نخلط. تكوني حصلتي على واحد العجينه بهذا الشكل كيف كتشوفي معايا، اللي كيسهل الماكله ديالها وفي نفس الوقت كتكون حلوه، يعني كتشجعي انك تاكليها وما غاديش تلقاي مشكل مع الوليدات ديالك. الناس اللي عندهم الربو غادي تاخدوا الدروه ديال الجمل، تكون ديال الصحراء من الافضل ومن الاحسن، وغادي تقوموا بالاذابه ديالها في بان ماغي. من بعد غادي تخلطوها مع هاد الاعشاب اولا مع هاد الخلطه، تستعملوها على شكل ديال كويرات، ومن بعد كتبداو تاخدوا منها. اما بالنسبه للناس العاديين غادي ناخدو واحد 10 ديال الحبات ديال التمر، من الافضل يكون عجوه اولا سكري على حسب اشنو توفر عندكم، ونقوموا بعمليات الخلط ديال هاد الوصفه بهذه الطريقه. كيف ما شفتوا معايا كتعودوا مره اخرى انكم طحنوها. فوالا. من بعد ما كنحصلوا عليها بهذا الشكل غادي ندوزو لطريقه الاستعمال. واحد البول ديال الدجاج ضروري ومؤكد، كناخدوها وكنوضعوها فيها، واكيد كتكوني صبيتي في هذا البول شويه ديال زيت الزيتون، نوضعها في هاد الزلافه ووركي عليها مزيان، ضغطي باش يسهل عليك استعمال ديالها.